ملي درت لقيت واحد الجوج كبار غلاط صحاح مزيان، واحد كان واقف عليا انا والثاني كان واقف على زكريا. وي داك اللي حدايا حط ليا الفردي على الجنب ديالي، واللي من الهاتة هو دار نفس الشيء مع زكريا. ويقول لنا واحد خونا شي ديك الطوموبيل هادشي معايا بلا ما ديروا لا صداع لا والو وغطلعوا فيها. دخلنا للطوموبيل وتحركات، بدينا غاديين في واحد الطريق مظلمة، يعني الليل ما كاين والو، ما كتبان حتى شي حاجة. شوية وحنا نخرجوا من المدينة وشدينا الطريق ديال l'autoroute، بقينا غاديين في ذاك الليل. كنا في ديك الطوموبيله حنايا سبعة، كانوا واحد سايق وواحد حداه، وكنت انا راكب اللور في الوسط، وكان حدايا واحد خونا طويل شاد واحد الفردي موجهو direct جهتي، وكان واحد اخر من الجهة الاخرى تا هو داير نفس الشيء. واللور كاع كان واحد خونا تا هو حاط الفردي على زكريا. وبقينا غاديين في ديك الطريق تقريبا المدة ديال ساعة الا ربع ولا ساعة تقريبا، حتى لواحد شوية غنخرجوا من l'autoroute وغادي ندخلوا لواحد المدينة صغيرة، من موراها غادي نخرجوا وغادي نشدوا واحد الاتجاه كامل العجبال. بقينا غاديين في دوك الجبال غاديين حتى وصلنا لواحد بحال واحد ال ferme، تحل الباب ودخلت الطوموبيله كتسبع فيها بحال غادا في ال piste، ماشي يعني مبقاش الطريق عادية، يعني الطريق ما مقاداش. واحد شوية وهو يوقف داك اللي سايق الطوموبيل، وقف، هبطنا وما يدخلونا لواحد البيت. اول حاجة داروا هي عراونا، ما خلونا لابسين والو، وما يلوحونا على الدس تما، كانوا déjà ربطوا لنا يدينا ورجلينا. هو يجيبوا واحد السطل كبير ديال الماء بارد glacé وما يخويو علينا. من بعد هاد القضية سدوا الباب وخلاونا حتى لغد ليه. لغد ليه ملي جاو حلوا الباب، جاو عند زكريا هو الاول، قالوا ليه كيفاش قوالبكم نتوما؟ جينا من ايطاليا على ودكم غير باش ناخذ من عندكم كاع المعلومات، حنا ما فاهمين والو، ما عارفين حتى حاجة، ما عارفينش علاش شدونا. قاعد يشوف في زكريا وما فاهم والو، كيقول ليه بعينيه شمن معلومات، يعني زكريا متعجب. وانا نقز انا ونقول ليه راه حنا ما كنعرفو حتى شي واحد في ايطاليا وما عندنا حتى شي علاقة بشي واحد ايطالي. قال لنا عندكم وبزاف مشاكل كثيرة، ولكن كنوعدكم اننا غنحلوها اليوم. الفترة كانوا مانعين علينا الهضرة، يعني ممنوع الدوي، وكانوا دايرين واحد اختصاصي عاطينا واحد الفرشيطه وجالس تما، une fois كتبغي تدوي ما كيهضرش، كيوقف كيجي عندك وكيتليكي لك بديك الفرشيطه على قنوفتك حتى كيخرج الدم. بقينا على ذاك الحال حتى العشية، وما يحلوا الباب ودخلوا عندنا، حيدوا لنا القنانب من رجلينا ووقفونا، كل واحد شادو واحد الواحد من حراسة وحط عليه الفردي على راسه، يعني تحرك قرطاسه للراس، والدنيا خاوية، يعني ما كاينش اللي غيسمعك هنايا بعيد. دخلنا لواحد البيت اخر فيه واحد الفوطويات وجلسنا، ويجي عندنا واحد خونا اول مرة غنشوفوه، لابس واحد ال manteau كحل. حتى هو عامر وصحيح. ومن الشوفات اللي كيشوفوا فيه والاحترام اللي كيعطيوه، باين شي واحد مهم على اللي جابونا قبل. كانت واحد الطبلة ديال الدجاج، ريح، شاف فيا انا الاول، قال لي: واش تشرب؟ بقيت ساكت. قال لي: واش تشرب الشراب؟ قلت ليه: لا. وشوف زكريا، قال لي: واش تشرب الشراب؟ قال ليه: لا. قال لي: اليوم اول مرة غتشربوا معايا كاس. هو يعيط على واحد من هذوك اللي واقفين بالفراده ديالهم تمايا في البيت، قال لهم: جيبوا لنا واحد ثلاثة الكيسان ديال الويسكي. يلا غادي يمشي واحد خونا باش ينفذ الامر ويقول لي: ها ما تنساش ليا السيجار ودير ليا les glaçons في الكاس. ويمشي داك خونا، هو يشوف فيا وشاف زكريا داك اللي كان جالس حدانا وبقى ساكت كيشوف. هو يقول لنا: بلاش ما عرفتونيش شكون انايا. بقينا ساكتين، يعني حنا خايفين تقول ليه لا يجبد شي فردي يلصق شي قرطاسه direct في الدماغ ما يعطلكش. وهاد خوتنا باينة فيهم باللي القتيله عندهم شي حاجة عاديه. هو يقول لي: شوف انت بالخصوص جيت من ايطاليا على ودك، خبارك باللي سخسختيني، جيت عندك من باليرمو، خديت وقت نهار كامل غير باش نجي ونجلس معاك. حطوا لينا الكيسان وبدينا كنشربو. بدا عاوتاني هذاك خونا الكلام مرة اخرى وقال لنا: عرفتوني شنو سميتي؟ بقينا ساكتين. قال لنا: انا التشيكينو. هو يقول لنا: بلاش ما عرفتوش شنو هي التشيكينو. التشيكينو كتعني القناص. واش عرفتوا علاش سموني هذا الاسم ولا لا؟ حيت ما كنزقلش حتى شي حاجة بغيتها، وما عمري بالفردي ديالي ما خطأت شي واحد، ديما القرطاسه الاولى كتكون كافيه. هو يقول لنا: في المافيا ديال الطاليان الانسان ما عمره ما كيخرج منها، يا اما كيكمل حياته مع المافيا حتى كيموت، يا اما كيموت بقرطاسه من المافيا. فبالتالي انا جيت باش نهضر معاكم وغنقول لكم جوج حوايج، خبر خايب وخبر زوين. باش بغيتو نبدا؟ بقينا ساكتين. قالنا: راني قلت لكم باش بغيتو نبدا، ما كنعملش نعاود الهضرة جوج مرات. قلت ليه انايا بدا بالخبر الزوين. قال لنا: المافيا راه بغاتكم تخدموا معاها، ولكن راه كاين واحد الاشكال، غير واحد اللي غيخدم. المافيا ما باغاش اكثر من واحد، فبالتالي خصو يعرف القانون ديال المافيا. بقى ساكت واحد شوية وهو يعاود يقول عاوتاني: اي واحد خدام مع المافيا كيموت بجوج حوايج، يا اما شي واحد كيكون كبير وجاه شي مرض ولا سكتة قلبية، ولا كان خائن كيموت بقرطاسه، كتسالي حياته في شي غابه ولا في شي بير. فبالتالي هذا اللي غادي يخدم معنا خصو يعرف هاد المسائل. ويعاود يقول لنا دابا الخبر الخايب هو اي واحد ما كيخدمش مع المافيا وكيتسبب لها في مشاكل كيموت، وهذا كيدل على ان واحد فيكم غيموت اليوم. نتوما اختاروا شكون يخدم وشكون يموت. هو يهز الكاس ديالو، كمل داكشي اللي بقى فيه ويوقف ويقول لنا لا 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 لا، نسيت، المافيا déjà اختارت، و السمية ديال السيد اللي غيخدم معانا كاينه في هاد الورقة اللي عندي في جيبي، فبالتالي غادي نجبدها وغنشوف فيها السمية اللي غتموت والسميه اللي غتعيش. هو يجبد ديك الورقة، شاف فيها ويلوحها ويقول لنا دابا سالينا الاجتماع، خصنا نكملوا الخدمة. وما يجيو هذوك les soldats اللي معاه قالوا لنا وقفوا، وقفنا، بقاو غادين بينا. خرجنا من داك البيت فين كنا جالسين، بقينا غادين معاهم متجهين بينا لواحد البيت اخر شوية كبير، واحد البيت شوية كبير وفيه واحد الباب كيتحل السكة بالجنب. وقفنا تما وما يجروا زكريا، دخلوه لداخل، دخلوه لذاك البيت وسدوا الباب. بقيت انا واقف كنتسنى كنفكر، كنقول شوف دابا جينا بجوج، كبرنا بجوج، كلشي في هاد الحياة درناه بجوج، الزوين الخايب، كنا صحاب، ودابا واحد فينا غادي يمشي وقدام العينين ديال الاخر. بقيت واقف وكان البرد، كنفكر في هذا المنظر وكنتخيل. واحد الوقيته قلت مع راسي كنتمنى نكون انا اللي غنموت باش ما نشوفش زكريا قدامي كيتقتل. وفكرت عاوتاني الا كاع شفت هذا المنظر وخدمت مع المافيا خصني على الاقل ننتقم من هذاك اللي قتلو. واحد شوية جا واحد خونا اخر قال لي تدخل معايا ولا بلاش. بقيت كنفكر، قلت الا دخلت معاه غادي نشوف صاحبي كيموت قدامي ولا انا غنتقتل، فمن الاحسن اللهم نموت هنا ولا ترى زكريا غيموت ما نشوفوش. من الاحسن لانني نفضل نموت ولا نشوف شي واحد كيتقتل قدامي. فشفت داك خونا قلت ليه لا، باغي نبقى غير هنا احسن. قال لي انت اللي تعرف. دخل هو يشارجي الفردي ديالو وسط الباب. واحد شوية كنسمع